النشر حيدر الربيعي. اكو هدية حيل تعني لك من سماحة السيد مقتدى الصدر، صحيح؟ هدية؟ اي. لا، هو هذا الرجل الله يحفظه يعني دز علي مرة يعني وراد يوديني للحج. يعني الحمد لله، يعني فشي يعني حلو، فد خبر حلو هذا. اي. ورجل حكى وياي وطيته كلام، قلت له روح، بس قلت له عندي التزام بالصدف، صار كان عندي التزام في مكان معين خارج العراق، لازم اروح. وموقع عقد، اذا ما اروح بغرامه، يعني هذه العقود اللي نعم متعارف عليها. رحت وجيت يعني راح انست السالفة يعني، راح الوقت مال الحج. هي هاي الهدية اللي احكي عليها اني. طيب هي هاي يعني هاي، بس الرجل يعني انسان طيب، رحب بي وهدالي محتفظ بي قرآن كريم، هدالي نسخة من عنده قرائن خاصة مهمة، هدالي نسخة من عنده. وأنا من ذيك اللحظة بصراحة يعني كنت معتزل، مثل شبه الاعتزال يعني، فقلت هي هاي آخر دنياي، لازم كافي بعد، وبقيت ما أطلع يعني. وأنا الحمد لله يعني كل الجمهور يعرف أنا ما غنيت أغاني سافة يعني، طبعا ماكو أغاني عندي هابطة أو راقصة أو كذا، لا كلها أغاني أو أغنية اللي عندي تحكي قصة معينة، تحكي شيء معين، حدث معين، يعني أغانيها كلها موزونة. أنت أسطورة، أسطورة أنت يعني، هذا أقل تعبير ممكن نقوله عنك.